عم بلعب game solo squad ونازل بمنطقة الميل، طلع بوشي squad، سحبت له ال P90 وطيرت له راسه تطير، وبش علي من بعدها squad و وعينك ما تشوف الشامي وحركاته. حاولت فنشه وما قدرت، والشجرة على السريع شغلت. انا ورايح لحتى اخذ ال kill، احزروا مين طلع بوشي. ايوه، صاحب الفزيع اللي الله لا يحرمنا من هيك فزعة. على السريع نزلته ورحت لكمل على اللي بعده. كان مصحي واحد من الشباب وبكل ثقة عم يعيشوا الحباب، نوكته فوقه، والثالث هجمت عليه حامل double vector يلعن ذوقه، نوكته على السريع ورحت لعبي دمي، ورابعهم فوق الاسطوح متخبي. وانا عم عبي دمي وظبط حالي، اجالي واحد سرق لي واحد من كلاتي، فنشت الثاني شام ما يسرقه، ورحت لاخذ التار من الحرامي الغدار. على السريع سناولته من الطرف الثاني وطلعت له ال XMA، وبهال headshot ما راح ينساني. نوكته على السريع وفنشته ورحت لكمل على اخر واحد من ال squad اللي قبله. لقيتها واقفة بالقلب وعم تعيش اصحابها، طلعت لها على سطح البيت ولحقتها بحبابها. وهيك بنكون قضينا على ال squad كامل. لا تقصروا معي بال like وال follow، وبشوفكم بفيديو جديد. سلام.